السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نوجد معكم عسل منزلي اللي عسل ناجح طيلة فترة 4 سنوات وانا كنستخدمه في المعسلات في رمضان. غادي تحتاجوا واحد طنجرة الضغط اللي تكون ثقيلة شوية، نضيفوا ليها 2 كيلو ديال السنيدة. انا ضفت هاد النوعية هذه. ضفت كذلك فيها لتر واحد من الماء. راك نأكد على لتر من الماء، ما يكونش زايد وما يكونش ناقص. عبروا بشي قرعة عندكم لتر من الماء عادي من الصنبور بارد، ما تيكون لا سخون لا والو. بالنسبه للناس اللي غادي يديروا القالب هما اللي كيديروا الماء سخون عليه باش كيذوب بالزربه. هكا سكر سنيده كتضيفوا غير ماء عادي من الصنبور، وغادي تضيفوا واحد 3 الاعواد ديال القرفه بعد ما غسلتوهم، وغادي نضيفوا كذلك واحد ليمونه حامضه اللي تكون مقطعه دوائر، ما يكونوا رقاق ما يكونوا غلاظ. صافي. غادي نحرك هاد المكونات بشي سباتيل مزيان. انا راه قبل ما نصاوب هاد العسل هذا صوبت عسل اخر، داكشي علاش هو اللي خلى الكوكوط كتبان ليا بحال محروقه. المهم اخوتي ها نتوما، المهم انا حركت هذوك المكونات مزيان وبقات بالي لكم هاد الكشكوشه هذه ما تخافوا منها ما والو، عادي غير خليوها وكتبقاو كل 5 دقائق كتحركوا. ضفت هنايا 5 ديال الحبات ديال المسكه الحره اولا الميستيكا. الا عندكم الحبات كبار كتضيفوا غير 3، راه مزيانه كتخلي المعسلات ديالكم يجيو مقرملين، وميم طون كتخلي داك العسل يجي ثقيل ولامع. المهم انا لحتهم وبقيت كنحرك شويه بشويه، لحتهم غير بحال هكا بلا ما تدقوهم بلا والو، وكتبقاو تحركوا شويه بشويه. هنايا في هذه المرحله هذه العسل بدا كيطيب، ما قنعنيش اللون، قلت علاش لا نخليه يزيد يطيب مزيان حتى يبان لي اللون اللي بغيت انا، غير ما تغفلوش عليه. كنأكد عليكم باش ما يتحرقش نهائيا. ضروري كتبقاو تستمروا مع التحريك كل شويه. من بعد كتحصلوا عليه بحال هكا، اللون ديالو كيولي غامق ولكن ماشي مر، راه كتذوقوه ما كتلقاوهش مر، كيكون مزيان. وكتحصلوا على هذوك الرونديلات ديال الليمون الحامض كيوليو كراميليزي، كيجي هائل البنات الصراحه، زوين غير جربوه وساهل، كيوجد بالزربه. خصكم غير مع التحراك وداكشي وصافي. هنايا وريتكم ديك القرعه ديال المزهر، ضفت غير نص كاس ديال العنبه ديال المزهر. نتوما بغيتو تضيفوا المزهر ضيفوه، ما بغيتوش يمكن لكم تستغناو عليه. كل واحد وشنو كيدير في العسل ديالو. تيقدر الناس كاين اللي كيدير القرفه، كاين اللي كيدير القرنفل، كاين اللي كيدير ديك النجيمات. كل واحد وشنو كيبغي يدير. بغيتو المزهر ديروه، ما بغيتوش ديروه يمكن لكم تستغناو عليه. انا نكهت به وصافي. صافي. هنايا غادي نهز هذوك الدوائر ديال الليمون الحامض والقرفه، غنديرهم في واحد الاناء وغنضيفهم في الثلاجه. غنحتفظ بهم في الثلاجه. نقدر نحتاج القرفه مع مثلا البرقوق ولا المشماش الا كنت بغيت نعسلهم، وهذاك الليمون معسل كنديرو في شي حاجه اخرى، في شي طبق ولا في شي كيك وصافي. هنايا من بعد ما مرت ساعات تقريبا شي 6 سوايع، شوفوا كيفاش كنحصل على العسل. مازال كيزيد يعقد ملي كتخليوه ليله كامله كيبات حتى الغد. الصراحه كيجي عسل اللي هائل، كيجي خط واحد ما كيتقطعش. شوفوا معايا، الا لقيتو كيتقطع عرفوا بانه ما طيبش مزيان، وما تفوتوش فيه طياب بزاف باش ما كيتحجرش. هذا العسل ناجح. وكيف كتعرفوا معايا راه الشباكيه كتبغي العسل اللي يكون ثقيل عاقد ماشي خفيف. مازال البريوات راه ماشي مشكل، سواء كان العسل خفيف ولا ثقيل راه ماشي مشكل. وبصحه والراحه، وما تنساونيش من لايك والاشتراك.